والله انا ما حب كثير منه يعني ذكرتهم سعادة يكون ختامه مسك قريب. قال لي سيحتلمني بما تبقى من عمري يسجل اسمي بسقف لا عتق فيه ولا استثناء، سيغزو كل احلامي يعيش في رتابتها يعبث في جناتها يحاكي سطوة الغرباء. أخبرني بأن سهولته تحتله هوسا، يكتبها شعرا ويقرأها نثرا كصفحة من جريدة. أخبرني بشقة الروح في مقلي أيقونة النجوى بمعتقلي تمهر أوراق عمري ببصمة فريدة. أراه يشكرني يشكرني، أراه يشكرني شيء ما فيه يطلبني، عيناه فداه شفتاه أم سيفه الخشبي تحرك أثيلتي بالنار والحطب. صرخات يطلقها قلبي في ساحة النصر فتصفق أوردتي لصهيل جياده الدهماء. صوته يشبهني، حركاته مثلي، وبحار أشواقي، فأنا فتاة من ماء تشابس الحيتان البريئة وتنجو. فكلانا منتصر، كلانا مختلف، كلانا تحكمه الخيلاء. قال لي أننا ذات ولادة ولدنا من ذات الرحم، من ذات رحم، وحشرنا بين حرف ورقم عبر سنيه القهر والألم، والتقينا بعدها لمما على بعض القمم. كنا معا نطارد أطيافنا البيضاء. قال لي إنه يشهد أفراحي ويغني ويرقص ويمسح دمعي يوم تضمني أتراحي، فيضمني إليه ويحمل وشاحي فترن في مسامعه لهكاتي الألهاء. أخبرني وقد طاف بأحلامي وتماثل عند أطيافي، وأنا صدقت القول، سمعت عمق أنفاسي فغبت في سباتي، وروحه تناديني في أعماق روحي حين لمست عطر أطيافه في بطن كف لم يزل متلألئا يرسم وشم قبله بفيض عطفه وحنين أسراره الوسمات.